مرحبا بكم متتبعينا الكرام في حلقة جديدة من برنامج فتح قلبك اللي جا فم قول. مرحبا بكم في هذه الحلقة الجديدة. نتمنى منكم ما تنسوناش من اللايك ديالكم والتعاليق ديالكم الزوينة اللي كتحفزنا اننا نزيدو نعطيكم فيديوهات زوينة بحال التعاليق ديالكم وبحالكم. مرحبا بالناس الجداد ومرحبا بالناس اللي معانا منذ البداية. الان في هذا الفيديو هذه غنحاولوا اننا نديروا واحد الحوار مع حيزبونة تيفي والمخي ديالها ومع العرسان ديالنا لاله العروسة حسنية ومولاي السلطان جمال. لذلك خليكم معنا، حلقة شيقة جدا، شجعونا في التعاليق ومرحبا بكم. أول سؤال للعرسان ديالنا، كما شفنا أن حيزبونة تيفي كتخرج بعض الخرجات هذه الأيام وكتضرب فيكم بأنكم درتوا عقد الزواج بلا ما ديروا خطوبه مطوله كما دارت هي. كما كتعرفوا ان هي الخطوبه ديالها دامت 10 سنوات لحد الان، مازال ما كاين لا عقد الزواج لا والو. نتمنى من العرسان ديالنا يجاوبونا باختصار ويجاوبونا يعني جواب اللي هو مقنع لحيزبونه تيفي والمخي ديالها اللي كيستغلوا اي فرصه باش انهم يخرجوا يهجموا على هاد العرسان ديالنا الزوينين اللي كمل عليهم الله، لان قلوبهم زوينه والحمد لله منذ الاول تجمعوا على الحلال وتجمعوا على الخير. السلام عليكم، مرحبا بكم كاملين. معكم خوكم جمال اللي كنشكركم كاملين على هذه الوقفه ديالكم معنا. بالنسبه للسؤال، واخا انا ما تنبغيش نجاوب الناس اللي ما كتستحقش انني نجاوبهم او لا الخش بيش او تركت لها يشمايش، ولكن ان شاء الله من هذا المنبر ديال قناه حكايه ميطامو فانا غادي نجاوب هاد حيزبونه والمخي ديالها اللي بغيت نقول لهم بان الخطوبه هي وعد بالزواج فقط، ماشي هي عندك الحق انك يعني تخرج وتدخل مع المراه وتتعنق معاها وتخرج معاها بوحدكم وغاديين من مدينه لمدينه او من الريستو للريستو ويدوم الحال، لان هذا الشيء ماشي في العادات ديالنا ولا التقاليد ديالنا. وكما شتي انا وحسنيه فقط شافونا في واحد المقطع عند مايكل ازرو اللي شطحنا عادي جدا بحال اي شباب كيتصنتوا الموسيقى مع الناس، يعني ماشي درنا شي حاجه خايبه وكل شيء ناض لنا كيهاجمنا. عكس ان حيزبونه عندها تصور بزاف في الانستغرام اللي كدير فيهم يعني مشاهد او لا صور اللي ما عندهاش الحق انها ديرهم مع واحد السيد اللي يعني ما دايره معاه لا عقد زواج لا حتى شي حاجه، لان الخطوبه ماشي زواج وغير معترف بها في الدين الاسلامي ديالنا، حيث انها هي وعد بالزواج فقط. بالنسبه لي انا وحسونتي فانا قررت اننا نديروا العقد مباشره بدون اننا نطولوا الخطوبه ولا شي حاجه، لانني متاكد ان هي هذه شريكه حياتي ومتاكد ان هذه هي بنت الناس اللي بغيتها واللي نكمل معها حياتي، والانسانه اللي قبلت بيا لانني دريويش وهي دريويشه، مسكين الدار مسكينه وتهنات القبيله. وانا الحمد لله ما كنتسناش انه طلع لي القناه او لا طلع ليها القناه باش نتاكد انني غادي نقد عليها. فانا كاع الا ما كانتش القناه فجمال عنده دراعه، يعني انا عندي دراعي ان شاء الله وعندي المهنه ديالي اللي هي البناء، وان شاء الله مستعد نخدم في اي حاجه. يعني الا قلت لك كنت بناي يعني ما كاينش اشق من مهنه البناي، يعني انا مستعد نخدم في اي حاجه، وحتى حسنيه مستعد انا تتعاون معايا وبشويه بشويه نقطه بنقطه تيحمل الواد. وحنا ما معولينش على انه يعني نتسناو حتى نشوفوا واش القنوات ديالنا غادي يعيشونا عاد نتزوجوا. بالعكس حنا تلاقينا وربي يبارك لنا في العلاقه ديالنا الحمد لله، وقررنا اننا نبداو حياتنا بالحلال، ماشي حتى نكونوا مشوهين ومسلفين عند عباد الله ونديروا الخطوبه بالسلاف والناس كلشي الاصابع كتنعت فينا باننا كلينا رزق عباد الله وما رديناش بحال هاد حيزابونه اللي دايره الخطوبه بالسلف وما ردتش لعباد الله فلوسها. يعني انا ما يشرفنيش انني كما تنبغي البنات اختي غنبغي البنات الناس. يعني اختي انا ما يشرفنيش انها تبقى داخله خارجه بالليل وبالنهار مع شي واحد ما دايرش معاه العقد. وكما شفتوا انا وحسنيه كنا كنخرجوا معنا حفيظ معنا ميلود، ما يعني ما تنخرجوش بوحدنا او لا كنمشيو لشي بلاصه بوحدنا لا. واي واحد تيقول شي حاجه فهو على تقليده، والحمد لله انا راجل الحمد لله ومربي ورباتني امراه حره مغربيه اللي وراتني التقاليد والعادات والشرع الاسلامي ورباتني على انه اللي بغيتها لخوتي نبغيها لبنات الناس. لذلك انا ما نبغيش اللي يضحك لي على خواتاتي، لذلك انا ما غنضحكش على بنات الناس. نبقى انا نشد البنت ندخل داخل خارج معاها وما تعرف ربي واش غيكتبني لي او لا. يعني انا هذا الشيء اللي كنفكر فيه. يعني السيده انا عجبتها درنا الحلال. وبالنسبه لحيزبونه انا صراحه عذرها، انا عارف بان الا ما دوتش علينا ما كيطلعوش ليها لي فيديو، الا ما جبداتناش ما غاديش تدخل الميمي، ما غاديش تدخل الفلوس الادسنس، وانا ليا الشرف انني كنصرف عليها هي والمخي
المخي ديالها، وباللي بسميتو وبسميت حسنيه باش كيجيبوا القوت اليومي ديالهم، وباش معيشه والديها كما شفتوا كتقول ان هي اللي عوالين عليها والديها وعول عليها المخي ديالها دير لي المازوت. فهذا شرف ليا انني نكون كنساعد واحد الكوبل انهم يتزوجوا ويكملوا حياتهم باسم ديالي واسم الحسنيه باش كيدخلوا الدولار الامريكي. شكرا لك الاخ جمال. الان غننتقلوا عند حيزبونه تي في اللي غنعطيوها الكلمه واللي بغينا نسولوها يعني شنو سر هاد الايام ديال العناوين اللي يعني لا علاقه لها مع المحتوى ديال الفيديو ولا مع الصوره المصغره. بغينا نسولوك يعني واحد الفيديو كتبتي في العنوان انا في شهر العسل ولقيناك في الريستون انت والمخي ديالك، رغم انه شهر العسل كيجي ما بعد الزواج، يعني ما بعد عقد الزواج، ولحد الان يعني الاخبار اللي عندنا انك مازال ما درتي عقد الزواج. خرجتي في واحد الفيديو كتضربي في الاخت حسنيه والاخ جمال وكتقولي بان حماتك انت مهليه فيك، وان حماتك شاريه لك الحوايج، شاريه لك التمر بالكركاع، شاريه لك السلسله ديال الذهب، شاريه لك بزاف ديال الحوايج. واش لهاد الدرجه هذه ان حسنيه واكلك في قلبك؟ واش لهاد الدرجه هذه انت مقابله حسنيه وحاضياها شنو لابسه وشنو دايره شنو فاعله شنو حاطه في الفيديوهات ديالها، لدرجه انه شفناك كتهزي ليها حتى العناوين ديالها وحتى الافكار اللي كدير في لي فيديو ديالها؟ يعني بغينا نعرفوا واش غير البيجامات اللي كتلبس حسنيه مسكينه اللي يلاه شرتهم ليها حماتها اللي هي فعلا ممكن ان نقولوا عليها حماتها لانها عندها عقد الزواج، وانت كتقولي حماتي رغم انها ماشي حماتك وهي واحد الانسانه اللي هي غريبه عليك، لان لحد الان مازال ما تكتبتي مع المخي اللي هو ولدها. جاوبينا الله يجازيك بخير باش الناس تفهم كيفاش كتفكري، واش كتفكري بعقلك ولا كتفكري من شي بلاصه اخرى. عافا حيزبونه ديالي، ما تبكيش، ما بقى قد ما فات. من بعد 3 ايام د العيد غادي ندير لك العقد. راه الوالده عطاتني 60 ريال باش نكيريزي ديك الورقه اللي خصتنا في المقاطعه ب2 دراهم، ودرهم غنشري لك مسكه فلاش ما تمضغي. كوني هانيه حيزبونه. يلا جمعي القوه ديالك وباني هي هذيك باش تجاوبي، انا راه ما تنعرفش ندوي. السلام عليكم. بالنسبه لي انا علاش كنقول الام ديال المخي ديالي بانها هي حماتي؟ كما كتعرفوا انا المخي ديالي عرفتو هذه 10 سنوات. صافي السيد ولفتو كنحسبو بحال الزوج ديالي. عليها بعض المرات بزاف كيجوني الانتقادات على الصور اللي كنحط في الانستغرام واللي كنحط في تيك توك، وكاينين الناس اللي كيقولوا لي واش ما مربياش، واش ما عندكش والديك، واش ما عندكش عائله كيتفرجوا في التصاور ديالك، ما عندكش الحق انك ديري يديك في يدي، ما عندكش الحق انك ديري يديك على كتافو، ما عندكش الحق انك توقفي وانت لاصقه معاه لان داكشي كيخالف العادات والتقاليد والاسلام ديالنا. فانا صراحه حاليا ما تنفكر لا في تقاليد لا في اسلام لا في حتى شي حاجه، قد ما تنفكر في الاسم ديالي والاسم ديال المخي يكونوا في ورقه واحده باش نحس براسي انني انتصرت وانني وصلت واحد الهدف اللي انا 10 سنين وانا كنسعى ليه. كما كتعرفوا يعني انا عارفه بان المخي والام ديالو ما تيقنش فيا 100% وانهم ما مكبرينش بيا واخا تنقولها. وصدق اللي قال لك اللي كثيره في الهضره عرفوا باللي راك خاوي، وفعلا سوقي انا خاوي لانني بما ان هذا البرنامج كتقال فيه غير الحقيقه. فاخوتي انا غنخوي لكم قلبي، انا واحد السيده اللي حبيت المخي والمخي مشرجرني 10 سنين لدرجه كل عام تيقول لي هذا العام العام الجاي هذا العام الجاي. توصلنا 10 سنوات وضيعت معاه عمري وتشوهت معاه وخرجت معاه ودخلت معاه وتصورت معاه ودرت معاه خطبه مشوهه، الخطبه اللي خلاتني انني نخسر بزاف ديال الناس، ما بقاوش كيثيقوا فيا بزاف ديال الناس اللي سلفوني وما ردتش لهم فلوسهم، منهم الحسنيه اللي نكرتها في المليون ديالها. وبما انني عرفت نمثل وعرفت انني نمثل على الناس اللي تيقوني بان فعلا انا ما سرقت حتى حاجه وضحيت بعلاقتي بيني وبين الله وحلفت على القرآن. فكما كتعرفوا انا ممثله بارعه، لذلك انا الان عايشه دور انني زوجه واخا ما كايناش في الواقع، ولكن هادو فيديوهات في اليوتيوب وتمثيليات. وبحال قلتو انا كندير افلام قصيره انا والمخي ديالي. احنا في شهر العسل احنا كنمشيو نشريو بيت النعاس لان خوتي حسنيه هي جاتها كادو وانا بغيت نبان
عليها باللي انا زعما ما محتاجاش الكادوات ديال عباد الله، وباللي انا غندير كلشي بفلوسي وبفلوس المخي ديالي، واخا المخي ما عنده والو، فلوس المازوط انا اللي كنديرهم ليه. ولكن صراحه بقى فيها الحال بزاف، لانه واخا تنقول معايا المحسنين، معايا الناس، مع الناس كتحبني، فكنشوف انه حتى شي واحد ما حاشا ليا، حتى سيدي ما بقاش كيذكرني، حتى السوبر شات ما بقاش كيدخل لي داك السوبر شات لداك المبالغ الماليه اللي كانت كتدخلني ديك الايام فاش كنت كنهاجم حسنيه. لذلك اكتشفت ان الا بغيت نطلع ولا بغيت نجمع فلوس العرس وفلوس الناس اللي كيسالوني وبفلوس باش نعيش حياتي انا والمخي، فخصني نجبد الحسنيه وخصني نجبد الجمال. السيريه المدلوله يا السيريه المدلوله، انت وداك المخي ديالك، انا كاع ما كنتفرج فيكم غير المتتبعين اللي كيكتبوا لي شنو قلتوا عليا في التعاليق، وغير قولي اللي عجبك يا المدلوله يا المشوهه. انا كاع ما مسوق لك يا تريكت الهايش مايش، ولا لك الحسنيه راه ما عمرها غتجاوبك، لانك انت ماشي من سهمها ولا من المستوى ديالها، سمعتيني ولا لا؟ حنا غير ناس دراوش درويش دارت درويشه وتهنات القبيله، والحمد لله حنا مقتنعين بعضياتنا وتنبغيو بعضياتنا وراسمين الخطط ديال حياتنا وتنطبقوا فيها ان شاء الله. الله يسهل علينا، وانت حياتك كلها غتبقاي مدلوله، لان عمري ما شفت شي وحده تجلس مع شي واحد 10 سنين وما قدر يدير ليها حتى عقد الزواج، تا ولا كلشي عاير كبير عاد غتخرجي ديري. اما لك الحسنيه راه غير تعرفت عليها وتمسكت بها وعرف بانها شريكه حياتي، والحمد لله ربي كمل علينا، لان قلوبنا صافيه تجاه بعضياتنا، وربي بارك لنا في هذا الزواج، وان شاء الله بالرفاه والبانين. هو اللي عندك غير تجلسي تنولدوا وليداتنا يجيو يدقوا عليك ويقولوا لك يلا راه العدو الحل الا بغيتي ديري العقد قبل ما يتسد. الو الحاج. لا يا الحاج، والله يا الحاج انت صافي وصلت بيا السخانه حتى ل 48. ما عمرك يا الحاج سمعتي هاد العدد في السخانه؟ خليها على الله وصافي يا الحاج، والله انت وليت كي شي بركان. راسي راه دارت ليا مدام بوهبو واحد التخليطه ديال الحامض والخل والبصله والبطاطا يا الحاج. الحاج دارتو ليا السخانه ما بغاتش تهبط ليا، وصري صري يا الحاج، غير تنقطر يا ربي السلامه. كاين فاش كنسى كاع السروال نطلعو، ولكن الحمد لله لقيت لك واش نيميرو مليون هو اللي داير نار يا الحاج. تشوف داك بودنين جمال الحاج خارج لابس ليا جلابه بيضاء هكا داير الحاج، منور هو وهاديك حسنيه نار يا الحاج. شحال جات فيهم عرسان طاح عليهم السر يا الحاج، طاح عليهم السر، وانا قلبي طاح عليه الضيم الحاج. الحاج قلبي المحروق اش غندير ليه؟ وما بقاش كيجاوب حتى واحد الحاج، غير واش الحاج اللي عنده بحال ديك حسنيه غيجاوب؟ مازال شي واحد تيبغي يقول غير شي حاجه تتقول ليه لا. حيانا يا الحاج، الذهب الصافي يا الحاج، الذهب الصافي. وانا يا الحاج ديت اكبر شمس العشيه. ايوا نتمنى من الكلاب الضاله ديالي تبقى مقابلهم ودير لهم الفتنه بيناتهم الحاج، باش نمشي نتدخل ونقول لحسنيه غنوقف معك، حيت انا يا الحاج وليت غادي نكون متخصص في فك الاسر. اي مرة عندها مشكل مع الزوج ديالها غادي نمشي نفرتت لباباهم الشمل. واخا ديك اسمر المكناسيه ما صدقاتش، كنت بغيت نوقف معاها ونصيفط ليها الجمعيه ونبان واعر، ولكن رجعات مع الجوج ديالها يا الحاج. شحال كانت تعذب فاش كنعرف الحاج باللي شي كوبل تزوج عن حب. انا يا الحاج خليني يا الحاج، خليني لا نقول شي حاجه لا تسمعني مدام بوبو وتبيتني في السطح. هاي اول حاجه المتتبعين كي جيتكم باللبسه التقليديه ديالي كا ولا ما كاخوتي كا. ايوا يا المخي يا داك صاحب حيزابونه ولا الخطيب ديالها ولا صاحبها تحت اسم الخطوبه، كيفاش كتقول على لالك الحسنيه حكا ما تحكا شارين ليها بيجامه د 70 درهم؟ ايوا يشريو ليها حتى بيجامه د 10 دراهم، انت مالك؟ المهم عروستهم بالحلال ومشات للدار حباب راجلها بعقد الزواج، وانت يا المخي انت وديك حيزابونه 10 سنين وانتوما داخلين خارجين كي الكولوندير ياك لاباس ما نخافوش، وانت بالسلامه زدتي على هذيك حيزابونه اللي معاك وهي بفمها قالت بلي كتخلص لك المازوط. انت راه خصك تجيب الرموك على رموك على رموك على رموك د الحوايج والصبابط وتكون درتي ليها الدار وفرشتي ودرتي ليها اكبر عرس، ماشي تشوهها ودايره الخطوبه على حسابها هي يا المخي. لقيتي كلشي فابور وجايب جلابتك وبلغتك وحضر الخطوبه وهي غارقه كريديات.
الحياه. واش وجهك هذاك ولا قفاك؟ الله يعطيك الدل، الله يعطيك الدل، واخا راك غارق فيه الله يزيدك دل على دل. انت وديك حيزابونه ما كتلقاو ما ديروا في مواضيعكم، كتجبد عليك لالاك الحسنيه وسيدك جمال. قال لك حقه ما تحقه حيزابونه بعزها وجبت ليها امي الحوايج، وحيزابونه كتنقص قالت لك جبت لي حماتي السلسله وجبت لي حماتي تمر بالقرقاع. يا الجوع اللي كيذكر الماكله عرفتو غير الجوع والنوع. كيفاش يا اختي حماتك؟ منين جاتك حماتك؟ واش عرفتي شنو هو التعريف ديال الحمات؟ الحمات هي ام الزوج، والزوج هو الذي يجمعك بينه وبينه عقد زواج، عقد قران. يعني انت راه ما جمعك معاه والو وكتجلسي حداه وكتخرجي معاه وقولي انا كنضربوا لك في العرض والشرف ديالك. حنا تنقولوا داكشي اللي كنشوفوا في التصاور ديالك في الانستغرام والتيك توك وفي اليوتيوب. سمعتيني يا المدلوله ولا لا؟ نوضي تقعدي نوضي تشللي. مشات اخوتي قالت لك حقه ما تحكي غتشري بيت النعاس ودايره واحد الصوره المصغره، تا واحد فيكم اخوتي ما لاحظها. الزيف اللي لابسه في الصوره المصغره محيده لحماتها، تلقايها حاطه حماتها بديك الشعكوكه ديالها تما في المحل ولابسه الزيف باش تصور، باش زعما تبان هي والمخي ديالها حدا البيرو بلي زعما راه مشاو يديروا العقد. لا حول ولا قوه الا بالله. باش تعرفي راسك يا المشموته بانك فقصك لك الحسنيه اللي سابقك ودايره العقد الزواج، وانت غير كتحلمي وكتصوري وكتحطي. سير اخوتي تشوفوا غير الصوره المصغره، ما تدخلوش تطلعوا عليها المشاهدات. هزه الزيف د حماتها لابسه حماتها معاها، مشاو يختاروا بيت النعاس زعما اللي ما وراونا ولا ما شفناها. المهم ما علينا. هزات الزيف ديال حماتها ولبساتو باش دير الصوره زعما بلي راه كاينين عند العدول. ويلي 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 علاش وها ما نرضاش انا يا اختي على داك الدل، ما نرضاش. 10 سنين وانتي كتحلمي بديك اللحظه ولحد الان مازال ما درتيها وباقي غير كتخيليها وكتصوري باش تجيبي المشاهدات. هي المدلوله على ظهر ياش؟ على ظهر الدل اللي انت غارقه فيه، على ظهر داك المخي اللي ما قدر يحقق لك ديك الامنيه ديالك اللي انت 10 سنين وكتجري باش انك ديرها ومازال ما درتيها. قلت يا المدلوله حماتي دارت لي وفعلت لي وجابت لي. شوفي يا المدلوله راه ما بقاتش في شراولك وجابولك، بقات في شي معقول الا كاين. انت يا دابا كاع ديري العقد راه ما بقاتش ليه المعنى. عرفتي علاش؟ ما درتيهش بعزك، ما درتيهش فوقته. 10 سنين وانت داخله خارجه بلي عقد الزواج. اما لالاك الحسن لو ما نوضوا عليها الناس في اليوتيوب ما خلاو الناس ما قالوا عليها، ورغم ذلك الزوج ديالها باغيها ومقتنع بها وتيق فيها وتزوج بها ودير ليها الحلال. اما انت يا المشموته يا المدلوله راه باقي الاوديو ديال المخي ديالك في قناه لالاك العيسويه حره كيطلب من سيدك ومن سيدو انه يسكت غير تتكاتبوا. باش تعرفي يا المدلوله بان المخي ديالك عائلته راه ما قابلينش بك 100%. لو كان قابلين بك ما يقولش ديك الهضره لسيدك ويقول لي عافاك سكت غير تنتكتب انا وياها. اذا هنايا المدلوله المخي ديالك عليه الضغط من العائله ديالو. سمعتيني ولا لا؟ اما لالاك الحسنيه سوا بغاوها عائله راجلها سوا ما بغاوهاش، فسيدك جمال تزواج بها على سنه الله ورسوله، لان الزواج راه الراجل غيديك ماشي عائلته. الا بغاوك مرحبا، الا ما بغاوكش بغيوك مع المود. نوضي تقعدي نوضي تشلي يا المشموته يا المدلوله جايه لابسه ليا تما داك الزيف. حياتي يا خوتي في اللايف مطلعه صافي خرجات اخوتي كتكشكش وكترعد. قالت لك حكه ما تحكه هي والمخي طيح عليهم السر. اتي نوضي تقعدي نوضي تشلي جمال وحسنيه اللي طيح عليهم السر حيت في الحلال. اما انت والمخي طيح عليكم السم وتا المخي ولا تحلي الفم وجرب فلوس الادسنس. ويلي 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 على المخي. بارك عليك يا المدلوله. انت راه بنتي ليا ما كتفهميش من عقلك، حيت كون كنتي كتفهمي واعيه وعندك العقل كون دخلتي سوق راسك ودخلتي سوق جواك وديتيها في المخي ديالك وقضي امورك. لالاك الحسنيه وسيدك جمال ما بقاوش كيجاوبوكم ومدينهم مدينها في حياتهم. ولكن يا المدلوله وانت المخي الا ما هضرتي على لالاك وعلى سيدك ما كيطلعش لكم الفيديو. كنتمنى ان الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. غنقول لكم الله يعاونكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. ما تنساوناش من اللايك والتعليق والبارطاج. الى اللقاء.